السلام عليكم متابعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا طريقة تحضير تيراميسو بحجم عائلي اقتصادي بدون بيض وبدون جبن ماسكربون، والنتيجة كنتحصلوا على تيراميسو لذيذ جدا. إلا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نخليكم دابا مع المقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاجو كمقادير لهاد التيراميسو. عندي 200 غرام من الجبن، ممكن تعوضوها بجبن القطع، ممكن تعوضوها ب 12 قطعه من هذا الجبن هذا الكيري. عندي 250 ملل من القشده السائله او الكريمه السائله، وضروري تكون بارده. ملعقه طعام كبيره من الكاكاو، هنا الكاكاو المر، ممكن تستعملوا كذلك حتى الكاكاو الحلو. هنا في هذا الاناء عندي ملعقه طعام كبيره من القهوه سريعه الذوبان مع ملعقه طعام كبيره من الكاكاو المر مع كأس من الماء. استعملت هذا الكأس هذا، يعني الكأس ديال العنبه، ما يعادل 150 ملل. هذا فقط غادي نستعملوه شراب لهذا البسكوي هذا. هنا عندي بسكوي لي بودوار اللي معروف بلي بودوار او اصابع الست. غادي نستعملوا كميه حسب الحاجه، وممكن كذلك هنايا نستعملوا كبديل ليه نستعملوا اي بسكوي كنفضلوه من غير انه يكون بسكوي اللي كيكون محشو بالشوكولا، يعني البسكوي العادي. وهنايا راني سبق لي وحضرت معكم تيراميسو في الكؤوس، تيراميسو عادي بدون كاكاو يعني بدون شوكولا، وكان اقتصادي كذلك. استعملت فيه فقط جبن القطع، وكذلك استعملت فقط هذا البسكوي هذا اللي وريتكم، يعني بسكوي العادي، وكيجي الطعم ديالو رائع جدا. وتحت طلب العديد من الاخوات اللي يطلبوا مني تحضير تيراميسو اللي يكون بحجم عائلي. اليوم ان شاء الله غادي نحضره. غادي نبداو على بركه الله. بسم الله. كناخذ اناء، وهنايا نزيد ناكد على واحد المساله، ان ضروري هذا الجبن يكون بارد، الكريمه كذلك ضروري انها تكون بارده، وكذلك هذا الاناء وضعته في الثلاجه لمده. فباش نتحصلوا على كريمه كثيفه، يعني نقدروا نستعملوا غير 200 ملل، وغادي نتحصلوا على كريمه كثيفه، يعني تعطينا واحد القوام اللي هو كثيف، وكذلك كميه كبيره. وغادي نضيف الكريمه السائله كما قلت 250 ملل. فهنا بالنسبه للكريمه، الا كانت عندكم محلات ما تضيفوش نهائيا السكر، يعني السكر كيبقى حسب الذوق، ممكن تضيفوا كميه قليله، وممكن تضيفوا توصلوا حتى ل 4 ملاعق كبيره الا كنتو كتفضلوا يعني هذا التيراميسو يكون حلو. لكن اذا كانت فيها نسبه من السكر ممكن ما تضيفوش. انا بالنسبه للكريمه اللي استعملت يعني فيها نسبه قليله من السكر، يعني فيها تقريبا 11% من السكر. غادي نكتفي بداك القدر اللي فيها، وغادي نضيف هنايا الكاكاو المر، وغادي نخلط الكل حتى نحصل على كريمه كثيفه. بسم الله. فهنايا بعد ما كنطرب هذه الكريمه جيدا هي والجبن والكاكاو، كنتحصل على هذه الكثافه كما كتلاحظوا. غادي نوضعها في الثلاجه، وغادي نمر لتحضير البسكوي في القالب. غادي ناخذ هذا البسكوي وغادي نقوم بتمريره في القهوه مباشره. غادي نوضعه في القالب، وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي. ما كنحاولوش نخليوه يعني بزاف هاد القهوه هذه. هنايا بعد رص قطع البسكوي في قعر المول او القالب، كناخذ جيب حلواني، ممكن تستعملوا الملعقه فقط، وغادي نقوم بوضع الكريمه في هذا الجيب الحلواني. هنا غادي نوضع فقط نصف الكميه، يعني نصف الكميه ديال الكريمه اللي تحصلت عليها. كناخذ المول وغادي نقوم بوضع
خطوط من الكريمه. هنايا ممكن ما تستعملوش ذوق الشوكولا، ممكن تخليو ذوق يعني الجبن، يعني يبقى بذوق الجبن بدون نكهه الشوكولا. لكن انا سبق لي وحضرت كما ذكرت يعني تيراميسو عادي بدون نكهه. غادي نوضع لكم الرابط اسفل الفيديو صندوق الوصف. وهنايا بعد ما وضعت الكريمه غادي نستمر بنفس الطريقه، يعني غادي نوضع هاد البودوار اولا هاد الاصابع في القهوه وكذلك الكاكاو. وهنايا بعد ما انتهيت من رص البسكوي سطح الكريمه غادي نضيف الكريمه المتبقيه وغادي نحاول توزيعها. وهنايا بعد ما كنقوموا بتسويه السطح جيدا بهذه الطريقه هذه بواسطه ملعقه، غادي ندخل هذه التحليه او هذا التيراميسو للثلاجه مده 4 إلى 5 ساعات. وهنايا بعد مرور 4 ساعات على التيراميسو في الثلاجه، هنايا كناخذ قطعه من الورق وكنوضعها بهذا الشكل هذا فقط كتزيين. هنا عندي بودره الكاكاو، غادي نوضع القليل وكنقوم برفع الورق بهذه الطريقه. نحاول نثبت الورق ونوضع كميه قليله فقط من الكاكاو وغادي نقوم برفع الورق كذلك من الجهه الثانيه. وهنايا عندي شوكولا على هذا الشكل هذا، تحصلت عليها من هاد القوالب اللي كيكونوا ديال الشوكولا خاصين بالشوكولا، ضفت فيهم شوكولا. غادي نقوم بتزيين هاد التيراميسو، فممكن تزينوا فقط بهذا الكاكاو اللي استعملت، لان الوصفه الاصليه ديال التيراميسو يعني فقط بالكاكاو، لكن انا حبيت انني نغير في الوصفه الاصليه. هنا غادي نحاول نحيد الاطار وهذا هو الشكل النهائي ديال التيراميسو اللي حضرت معكم اليوم. تيراميسو اقتصادي، مكونات بسيطه، وكنتحصلوا على مذاق رائع وكيجي لذيذ بزاف. كنتمنى تجربوه. فإلا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. تلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.